نهار الخميس ان شاء الله غادي يكون منتخب فرنسي، المنتخب ديالنا ان شاء الله غادي يكون منتخب ان شاء الله جيد، وتكون مقابلة مزيانة ان شاء الله. ولكن حنا مواطن الشعب غادي يكون ان شاء الله في التفريجة صعيبة شوية، ولكن غادي نكونوا بالدعوات، غادي ندعيو ليلا ونهارا ان شاء الله. نسينا الهم ديالنا وحنا كندعيو معكم ان شاء الله بهذه المقابلة ان شاء الله اللي غيتفرحونا ان شاء الله. وأكيد ان شاء الله يا ربي ان شاء الله يعني غادي يكون واحد ان شاء الله واحد المقابلة جميلة جميلة ان شاء الله، وغادي تكون واحد الشعب المغربي اللي غادي يفوز على المنتخب الفرنسي ان شاء الله. السلام عليكم. وهذا الكلام هذا خليه عندكم ويبقى ذكرى ان شاء الله. السلام عليكم.